هي هاي الما معقولة. تريد الصدق؟ ما دا اصدق ودايخ. لا تدوخ، تعال اشرب عندي حامض. يابا اكيد ابو العمارة خاف من القوانين ونزل الايجار. ومن شو وقت ابو العمارة قام يخاف من القوانين؟ وانت صدق ابو سامي؟ وانت شو تقول محروس؟ انا اقول لك لعبه، هذا كلاو من كلاوات ابو بهيجه، لازم اكو بالقضية ان اي بلي انه اخواتها. حبي سمورة، ما دام ابو العمارة نزل الايجار فانا مرتاح، لان انتم ما راح تتحولون، تمام مو؟ سمورة حبي انطيني شوية. ام الجود، لو ابو العمارة مزيد الايجار هواية احسن. لويش؟ امي خايفة، تقول لازم اكو شيء، وانا هم خايفة سعودي. لا تخافين، اني يمك. سمورة حبي انطيني شوية. سعودي عيني، انت لويش طماع؟ ما اسمح لك مقموعة. اقول ابو بهيجة، ليش ابو العمارة نزل الايجار؟ حجية الدنيا انقلبت. يا ستار، قلبي قام يلعب، لازم راح يصير شي بالعمارة. الحسبة مو خالية ابد، الحسبة مو خالية. هلا بمحروس. اهلا عمي ابو دريد. محروس اني وانت بس نعرف اكو قص على عمارة 13، مو هالشكل؟ نعم عمي. اريدها كلها تصير بجيبي قبل ما ينتشر خبر القص. ان شاء الله. انت قلت الوريث نزل الايجار. نعم عمي. والوريث ما يقبل يبيع العمارة، فلازم نلقي حل، وانت اكيد تقدر تدبر الحل. بلي عم تدلل، بس مثل ما تعرف كل حل يراد له مصرف. الوريث عقله نص ونص، ونص اهل العمارة هسه عقلهم نص ونص. انا عندي خطه بس يراد لها مصرف. ايش قد يعني؟ يعني فد مبلغ زين. يكفي 5؟ يعني. طيب للمكتب واستلم المبلغ، بس اسمع دا اقول لك، انت تعرفني كل الزين، اني ما احب واحد يعوفني بنص الطريق. يابا بشرفي. شرفك خليه على صفحة محروس، حياتك هي الضمان. صار عمي، رقبتي قدامك، كلها كم يوم والعمارة بجيبك. هاي 1000، وهاي 2000، وهاي 3، وهاي 4، وهذا 1000 الياسين. ياسين منو؟ ياسين بزونة من 7 ارواح، ماكو شغلة ما يعرفها، وماكو غيره دبر قضية العمارة. بس 1000 هواية. انا خاف يروح يطلب اكثر، تقول 1000 هواية. بس يا معود انت تقدر تقشمره، تقشمره. احاول، بس هذا ياسين بلا اسود مفتح باللبن. حاء صاد ألف نون YASEN. خبطه بالعربي وبالانجليزي يطلع اسم الحصان ياسين. ياسين، ياسين هذا اسمي. I am حصان. No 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 please that is wrong. تعالي وياك ياسين. Please 1 minute 1 minute. لا رو شو لو زائد ناقص حوحو. ها ما بين شي؟ لعبوا على محبوبة شكري، طلعوا your money. بس أنا خايفة نخسر مثل كل مرة. No please don't say this حكي، هذا الكمبيوتر.